السلام عليكم الاخوان. هذا البير الاخوان ديال واحد السيد، جيت لعندو هكا قلت له بلاتي نصوروا الفيديو لحقاش عنده واحد المشكل يقدر شي واحد من الدراري يلقى لنا الحل، لحقاش بزاف ديال الدراري كيتابعونا فيهم الفلاحة وفيهم هكا التكنيسيانات. هاد السيد الاخوان عنده الماء تبارك الله، هانتوما كتشوفوا راه طالع الماء، ولكن المشكل هو واحد السيد حفر مؤخرا حداه هنا وكيمشي له الماء في الصيف، شهر 8 هكا كيمشي الماء. ملي كيمشي له الماء ومشى دفع للرخصه باش يشد الرخصة اخرى، قالوا له لا راك انت كاين في التحديث الاداري، مع العلم عنده كارت عدلي، قالوا له التحديث الاداري وما بغاوش يسنيو له الرخصة وما عنده كيدير باش انه يحفر. صحاب الصندات ما بغاوش يحفروا له لحقاش الرخصة ما كايناش والقيد مزير بزاف. donc الاخوان واش كاين شي حل خص يديرو او لا يكمدها وتسنى هادشي ديالو يموت؟ هادشي اللي كاين الاخوان، وكنتمنى انكم تعطيونا الحل لحقاش هادشي والله العظيم الا كيضرب الخطر. البيت تبارك الله راه عنده الماء، راه غير يعاودوا شوية، يعاودوا تكون عنده شي 50 60 راه ما يوحش في الماء. هذا راه فيه شي 12 متر اللي كاين في البير دابا.